السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما مع مجوهرات الإخوان مزواري ولاية مستغانم، مرحبا بكم إن شاء الله. البرومو تاع اليوم promo vraiment spécial، جبنا لكم حبوله l'affaire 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 l'affaire، اللي راه معول يتوكل على الله. البيع تاعهم ان شاء الله يكون نهار الاربعاء، خاطر رانا congé ولا في عطله ولا في اجازه، من الاربعاء خميس ان شاء الله نحلو. ومرحبا بكم ان شاء الله. نبداو بهذا الصغير هذا الشباب، صناعة محليه، lion تاع بلادي، lion تاع بلادي. شحال يدير هذا؟ فيه 43 غرام virgule 83، يدير 40 مليون، 40 مليون. بارطاجينا la vidéo ما تنساش. عندنا كذلك هاولي تاع زوج deux têtes شباب، كوردا شاباك شوشات الهلال، vraiment مريقل الحبل شباب شباب. اللي راه معول يجي عندنا ومرحبا به ان شاء الله. شحال فيه ميزان؟ فيه فايت واحد 56، ينقام 53 مليون تاع زوج deux boîtes. تاني lion بلادي. عندنا تاني تاع بواطة واحدة هوالي شباب تاني، فيه 43.4، ينقام 40 مليون. lion original local، lion original local، صنعت بلادي كيما راكم تشوفوا. عندنا كذلك تاع زوج يعني شباب، فيه 56.4، ينقام 52 مليون. شباب l'affaire، انا تبان لي l'affaire، راني نشوف فيها affaire prix ما شاء الله. شوفوا بال brochage تاعه كاع زعما مريقل. لا شباب هوالي حبل شباب. نزيدوها معاكم، هذا هوالي 39 مليون، فيه 42.24 تاني شباب ما شاء الله، دائما مع ال brochage voilà كامل المجموع. خير من يشري اسونسير. نزيدو لها تاع ثلاثة شباب ال local، الشباب في ال brochage، كوردة طويلة ما شاء الله، brochage تاعه lion في ثلاث قوابس، lion محلي، صنعة لوكس، صنعة super luxe ما شاء الله. شحال السومة؟ شحال؟ 65 مليون و600 الف. راكي معولة، راكي معول اخي العزيز، مرحبا بك ان شاء الله. partagez la vidéo، abonnez معنا، شاركوا معنا في المسابقة ونتائج المسابقة. ما ناسينا غير لا غالب، راه عندنا ملومه، راه عندنا وليمة، راه عندنا عرس خونا، نكملوا ان شاء الله الفرح وان شاء الله نعاودوا نقولوا كما كنا ان شاء الله. مرحبا بكم وشكرا، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.